حليت عينيا في دنيا لقيت فيها العبد بكلمته فك حريته، قال لها إجا ما تخافش وراها ثنيته. ليلة شفت فيها الجار يخاف على جاره، يدو في يد خوه صغير عس على ابوه، وصباح اللي عنده يعطي من روحه واللي ما عنداش خذا بلاش. نساو رجال فوق الاكتاف قالوا لا للاقفاف، بخبزه دخل العراك وبالكلمه تحدى المدراك. دنيا ما تخيلتهاش، قالوا له ماشي في ثنيه ظلمه يزيك وفيق من هالحلمه. قال تونسي وفي حقي ما نسلمش، يزيني مسكات قداش قعدت ما نتكلمش. دنيا ما تفهمهاش اذا كان ما عشتهاش، فيها الضمير خدم بقلب ورب والتلميذ بالقرايه طلب، فيها المجروح يتبرع بدمه والحق يحامي على مسؤوليته، فيها المأمور يهز راسه للظلم ويقول لا، فيها الضحكة تجي تواسي وتنسينا في البلاد. ناس تخطط وتقيس طبقوا سياسة الرعب، وناس تخمم وتعيش وتقول احنا الشعب. كبرت وعرضوني ناس على هالبلاد شاهدتهم، قالوا لي هذه وصيتنا ليك تخدمها بعينيك، توصلها بصوتك وتحميها بيديك، اما بغدوة اللي اليوم تبنيه. هذه الدنيا اللي كونتها، هذه الدنيا اللي كونتوها، هذه الدنيا اللي كوناها. بالمستقبل متفائلين.